يلا نسمع الحدوتة. حبايبي الحلوين، الحدوتة عند ترعة صغيرة، وجنب الترعة شجرة، وتحت الشجرة بطة. البطة نايمة ومغمضة عينيها. العصافير فوق الشجرة قالوا: 1 2 3. يلا كله مرة واحدة، زقزقة زقزقة زقزقة. البطة اللي نايمة فتحت عينيها، بصت للعصافير وقالت لهم: هدوء من فضلكم، عايزة أغمض عينيا وأنام شوية، ممكن؟ والعصافير عصافير مؤدبة قالوا للبطة: ممكن، طبعا ممكن. يلا 1 2 3 وهس سكوت. والعصافير بطلوا زقزقة. البطة غمضت عينيها، لكن الضفادع تحت الشجرة قالوا: يا الدنيا حر، تعالوا ننط في المية، من بختنا اننا زي ما بنعيش على الارض زي ما بنعيش في المية. 1 2 3 يلا ننط. ونطوا نزلوا في المية، فرحانين قوي الضفادع في المية. الضفدعة دي تزق دي، والضفدعة دي تطلع فوق دي، دوشة ايه دي؟ البطة عايزة تنام مش عارفة تنام. البطة اللي نايمة فتحت عينيها، بصت للضفادع وقالت لهم: هدوء من فضلكم، عايزة أغمض عينيا وانام شوية، ممكن؟ والضفادع ضفادع مؤدبة نزلوا تحت المية وقالوا: متأسفين جدا. والدنيا بقت ساكتة. توتة توتة. البطة غمضت عينيها هتنام، لكن هوب طلعت ناموسة من الترعة زنت في ودن البطة. البطة فتحت عينيها وقالت للناموسة: لو اقدر اقوم كنت قمت وخدتك في منقاري، ايه الزن اللي بتزنيه في ودني ده؟ واستغربت العصافير، هي البطة مش قادرة تقوم ليه؟ واستغربت الضفادع، هي البطة مش قادرة تقوم ليه؟ اصل البطة نايمة وبيضها تحتها. البطة ما تقدرش تسيب البيض وتقوم تجري ورا ناموسة. عصفورة قالت: لو ما بطلتش الناموسة زن هنزل واخدها في منقاري. وضفدعة قالت: لا، ده الناموس ده اكلتي، لساني طويل جدا، افرده يجيب الناموسة. والناموسة قالت: وانا ليه؟ بلاش ازن في ودن البطة. وراحت الناموسة بعيد. توتة توتة. العصافير ساكتة والضفادع ساكتة والناموسة طارت والدنيا ساكتة وكله هدوء. نام يا بطة بقى. لكن ايه ده؟ ده في صوت. البيض اللي تحت البطة طلع منه بط صغير، والبط الصغير هو اللي بيعمل الصوت. والعصافير قالت للبط الصغير: اسكتوا ما تجيبولناش الكلام، البطة الكبيرة عايزة الهدوء. والضفادع قالت للبط الصغير: اسكتوا ما تجيبولناش الكلام، البطة الكبيرة عايزة الهدوء. لكن البطة الكبيرة فتحت عينيها وقالت: لا، سيبوهم، دول ولادي، سيبوني اسمع صوتهم، انا بحب ولادي اكتر من اي شيء في الدنيا. البطة الكبيرة بتحب اولادها اكتر من اي شيء في الدنيا. تعرفوا ليه؟ علشان هي ماما، وماما بتحبنا اكتر من اي شيء في الدنيا. حلوين. توتة توتة فرغت الحدوتة.